أيها المستمعون الكرام، بعد ذلك أدعو أحدا لإلقاء الخطبة، خطبة منقطعة النظير حول موضوع مكانة الشباب في الإسلام، واسمه محمد ريحان إمفي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وعبد ربه مخلصا حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فحضرة رئيس الاحتفال المكرم وزملائي في الدروس، لا شك إنه لشرف كبير لي أن أقوم بين أيديكم لأعبر عن مكانة الشباب في الإسلام. فالرجاء منكم أن تصغوا إلي آذانكم وتشجعوني على إلقاء هذه الكلمات القصيرة باللغة العربية الحبيبة. أيها السادة، الشباب فترة زمنية لها قيمتها ومكانتها في الحياة، فهي باكورة الحياة وأطيب العيش أوائله، كما أن أطيب الثمار بواكيرها. وقد اهتم الإسلام بالشباب، فجاء ذكرهم في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم فيها من العبر. ففي القرآن فيها من العبر والفوائد والشيء الكثير، وهو أحسن قدوة للشباب في العفة والطهر وإيثار مرضات الله، وإنا له ما ناله في الدنيا من تعب وعناء. وفي سورة الكهف ذكر قصة الفتية في الزمان الأول، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. قال ابن كثير رحمه الله تعالى: فذكر الله أنهم فتية وهم الشباب، وهم أقبل للحق وأهدى للسبيل من الشيوخ الذين انغمسوا في دين الباطل، ولهذا كان أكثر المستجيبين لله ورسوله شبابا. أما رسول الهدى صلى الله عليه وسلم فقد اشتد حرصه وتوجيهه للشباب، فظهرت عنايته الفائقة بهم. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، وعد منهم شاب نشأ في طاعة الله. رواه البخاري رحمه الله تعالى. أيها الأحبة في الله، إن الشباب بالإسلام هو الخير والعطاء والبناء، وهو بغير الإسلام تعاسة وبلاء. وعلى الشباب المسلم أن يعرف دينه ويمثل الإسلام في سلوكه وعمله، ويكون على قناعة تامة به، ولا يلتفت لأقوال الحاقدين والمشككين. وليعلم الشباب أن دينه أفضل دين، وأن كل ما سواه فهو زور وباطل. فواجب الشباب المسلم أن يسخر ما أودعه الله من قوة ونشاط في خدمة هذا الدين. أكتفي بهذه الكلمات داعيا لله عز وجل أن يوفقنا أن نقدر الشباب حق قدره ونغتنم فرص الحياة. وشكرا لكم جميعا على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.